ألو، أهلين. ايه نحن هون شرطة البنات. شو؟ ما بترد عليكن وما بتسمع الكلام؟ وعم بتعيط؟ شو اسمها؟ إذا ما بدها تسمع الكلام بدنا نجي ناخدها على الحبس. بس لو سكتت وسمعت الكلام ما رح نجي. طيب وين ساكنين؟ ايه عرفت وين. يلا جهزي السيارة يا شرطية.